السلام عليكم ورحمة الله. تخيل معايا المشهد ده، ان انت واقف قدام لوحة الموناليزا بتشوف عينيها، وفجأة تحس انها بتبصلك في كل مكان تروح. ده مجرد وهم ولا دافنشي كان عنده سر خلى اللوحة الأشهر في العالم تتحكم في إحساسنا البصري؟ النهاردة هنفهم مع بعض أسرار الظاهرة دي، ونتكلم عن شوية تقنيات فنية وعلمية هي اللي خلت عين الموناليزا تبصلنا في كل مكان. معاكم اسلام ابو امنه، ودي قناتي على اليوتيوب. ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات. ليوناردو دافنشي واحد من أعظم العباقرة في التاريخ، استخدم في رسم الموناليزا تقنيات فنية متقدمة خلت اللوحة دي تبقى فريدة من نوعها. واحدة من أهم التقنيات دي هي السوفوماتو، وهي طريقة في الرسم تعتمد على تدرج الألوان بشكل ناعم علشان تخلق تأثير ضبابي. التقنية دي خلت حدود الوجه والعينين دايبة مع الخلفية، وده بيخلق إحساس إن العينين بيتحركوا مع حركة المشاهد. كمان دافنشي استخدم تقنية الظل والنور بشكل دقيق علشان يخلق تأثير ثلاثي الأبعاد، وده بيزود الإحساس إن العينين بتبصلنا. كمان في شوية أسرار علمية ورا تأثير العين ده. علشان نفهم ليه عين الموناليزا كده، لازم نعرف إن العين البشرية بتشوف الأشياء بشكل ثنائي الأبعاد، لكن المخ بيستخدم إشارات بصرية علشان يخلق إحساس بالثلاثي الأبعاد. في لوحة الموناليزا دافنشي استخدم تقنيات بتخلي العين تظهر وكأنها بتبص للمشاهد من أي زاوية. ده بيحصل بسبب توزيع الضوء والظل بشكل بيخلي العين تظهر وكأنها بتتحرك مع حركة المشاهد. طيب خلينا برضو نعرف التفسير النفسي للظاهرة دي. بالإضافة للتقنيات الفنية والعلمية، في تفسير نفسي للظاهرة دي. العين البشرية بتميل إنها تفهم النظرات على إنها موجهة ليها، خاصة لو اللوحة فيها تفاصيل دقيقة بتجذب الانتباه. في حالة الموناليزا، النظرة الغامضة والابتسامة الباهتة بيخلقوا إحساس إن العين بتبصلنا حتى لو اتحركنا من مكاننا. التأثير ده بيزيد من غموض اللوحة ويخليها تفضل في أذهان الناس لفترات طويلة. إزاي الفن بيأثر على إحساسنا البصري؟ الموناليزا مش المثال الوحيد إن الفن ممكن يأثر على إحساسنا البصري. كتير من اللوحات الفنية بتستخدم تقنيات بتخدع العين البشرية. على سبيل المثال، تقنية المنظور بتخلي اللوحة تظهر وكأنها بتمتد في الفضاء، فبتخلق إحساس بالثلاثي الأبعاد. التقنيات دي بتظهر قدرة الفن على التأثير في إحساسنا وتخلينا نشوف العالم بشكل مختلف. بالإضافة لتأثير العين، لوحة الموناليزا فيها كتير من الأسرار التانية، ولازم تعرف إن دافنشي قضى أكتر من 16 سنة في رسم اللوحة دي. كمان في نظريات بتقول إن الموناليزا ممكن تكون صورة لدافنشي نفسه، أو إنها تحمل رمزية خفية متعلقة بالحياة والموت. الأسرار دي بتخلي اللوحة فيها غموض أكتر وإثارة للاهتمام. لو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة، واكتب لنا في الكومنتات برأيك، هل الموناليزا فيها أسرار تانية؟ شكرا على المتابعة، ونشوفك في الفيديو الجاي.